العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في المرحلة الرابعة حيث قلنا لو آمنا بإمكان استعمال اللفظ في أكثر من معنى عقلا، وقلنا هو ليس مستحيلا بل هو ممكن عقلا، ثم بعد ذلك قلنا هو جائز لغة ووضعا. تساءلنا هل يكون الاستعمال حينئذ استعمالا حقيقيا أم هو استعمال مجازي؟ ذهب البعض وهو صاحب المعالم قدس سره إلى التفرقة بين المفرد من جهة فيكون الاستعمال فيه استعمالا مجازيا، وبين المثنى والجمع فيكون الاستعمال فيه استعمالا حقيقيا. لماذا استدل صاحب المعالم قائلا لأنه في المثنى والجمع حقيقة المثنى ما هي؟ تكرار اللفظ، فعينان هي عين وعين، وإذا كان بهذا المعنى عين وعين، عين وعين يجوز استعمالها في معنيين استعمالا حقيقيا، يقصد بالعين الأولى الجارية وبالعين الثانية الباكية. هكذا قوله عينان أيضا يمكن أن يقصد إحدى العينين هي الجارية والأخرى هي الباكية فيكون استعمالا حقيقيا، وهكذا في الجمع بيناه في الدرس السابق. أما في المفرد فقال الاستعمال مجازي. لماذا؟ لأن المفرد موضوع للمعنى بقيد الوحدة، فاستعماله في أكثر من معنى يستدعي إلغاء قيد الوحدة، وإذا ألغينا قيد الوحدة سيكون استعمال اللفظ الموضوع للكل في الجزء استعملنا في البعض، وهذا استعمال مجازي. هذا ما قاله صاحب المعالم. إذن صاحب المعالم لديه دعويان: الدعوة الأولى أن الاستعمال في المفرد هو استعمال مجازي، الدعوة الثانية أن الاستعمال في المثنى والجمع هو استعمال حقيقي. أما الدعوة الأولى اللي هي أنه في المفرد استعمال مجازي أجبنا عنها في الدرس السابق بجوابين فلا نعيد ذلك. أما الدعوة الثانية التي قال فيها إن الاستعمال في المثنى والجمع في أكثر من معنى هو استعمال حقيقي، فالجواب عنها 3 أجوبة. يجيب المصنف قدس سره ب3 أجوبة. الجواب الأول: مقدمة. في المثنى والجمع الذي هو دال على تعدد الألفاظ، عينان معناه عين وعين، أعين معناه عين وعين وعين. إذا كان المثنى والجمع بهذا المعنى فهل يشترط في المفردات في المثنى والجمع الاتحاد اللفظي فقط دون الاتحاد في المعنى، أو لا يشترط في المفردات
الاتحاد اللفظي والمعنوي. ذهب المشهور إلى الاتحاد اللفظي والمعنوي، فقولنا عينان معناه عين وعين، والعين الأولى مع العين الثانية تشتركان لفظا وتشتركان معنى، فمعنى عين الأولى هو نفس معنى عين الثانية. الأولى جارية الثانية جارية، الأولى باكية الثانية جنو باكية. ففي المثنى المفردات تشترك لفظا ومعنى، هذا ما اختاره المشهور ومنهم المصنف قدس سره. بناء على ذلك نقول المثنى وإن دل على تعدد المفردات ولكنه لا يعني التعدد في المعنى، فالمثنى لا يعني وجود معنيين، وإنما معنى المثنى أو التثنية هو وجود فردين من معنى واحد، فردان من طبيعة واحدة. بعبارة أوضح، حينما تقول عينان، فكلمة عينان تدل على معنيين، الجارية والباكية، أو تدل على فردين من معنى واحد. الجواب تدل على فردين من معنى واحد، مثلا وجود عينين جاريتين، هذه جارية وهذه عين جارية، ففردان من طبيعة واحدة وهي العين الجارية، أو فردان من العين الباكية. هذا هو معنى التثنية، وليس معنى التثنية وجود معنيين، يعني عين جارية وعين باكية. والنتيجة التثنية لا تعتبر استعمالا لللفظ في معنيين، وإنما هو إطلاق لللفظ وإرادة فردين من معنى واحد وطبيعة واحدة. فالمراد من المفردة الأولى هو فرد من الطبيعة، والمراد من المفردة الثانية مو طبيعة ثانية، وإنما فرد آخر من نفس الطبيعة. ولذلك إذا قال جاء رجلان، يعني شنو جاء رجلان؟ يعني رجل ورجل. يعني شنو رجل ورجل؟ يعني فرد من هذه الطبيعة وفرد آخر من نفس الطبيعة. وهذا يعني استعمال اللفظ في أكثر من معنى، لو معنى واحد كان هذا معنى واحد، وهذا استعمال حقيقي لكن في معنى واحد، مو شنو، مو أنه استعمال في معنيين وإلى آخره كما يقول المدعي. إن قلت كيف نطبق هذه الفكرة؟ يا فكرة أن المثنى يدل على إرادة فردين من طبيعة واحدة، والجمع يدل
على إرادة 3 أفراد من طبيعة واحدة وليس 3 قبائل. هاي الفكرة كيف تطبق في الجمع والتسمية في باب الأعلام الشخصية؟ مثلا زيد مفرد، مثناه شنو؟ زيدان، وجمعه زيدون. زين زيدان يعني زيد وزيدون. زين زيد وزيد يختلفان معنى أو لا يختلفان معنى؟ يختلفان معنى، لأن معنى زيد الأولى هو الوجود الشخصي لزيد ابن أرقم السر، أما زيد الثاني فمعناه الوجود الشخصي لزيد ابن بكر. فالمثنى هنا دل على فردين من معنى واحد أم دل على تعدد في المعنى؟ دل على تعدد في المعنى. فكيف تقولون بأن المثنى يدل على فردين لمعنى واحد، بينما في التثنية في الأعلام الشخصية يدل على معنيين متباينين وليس فردين لمعنى واحد؟ صار واضح الإشكال؟ الجواب: التثنية في باب الأعلام الشخصية مثل زيدان، هذه التثنية ليست تثنية حقيقية، وإنما لا بد من تأويلها. كيف نؤولها؟ نقول: مرادنا من زيد ليس هو الوجود الشخصي لزيد، وإنما مرادنا المسمى بزيد. المسمى بزيد، زيد بما هو زيد، كلي أو ليس كليا؟ زيد ابن أرقم وجزء، علم شخصي جزء، ولذلك لا يصدق على فردين أو 3 أفراد. لكننا ماذا نفعل؟ نقول زيد ليس هذا زيد الشخصي، وإنما قصدنا من زيد أي كل شخص يسمى بزيد. فايش راح يصير عندنا؟ عنوان عام، وهو عنوان المسمى بزيد. وهذا العنوان كلي لو جزئي؟ هذا كل له أفراد، فرد من أفراده هو زيد بن أرقم، وفرد آخر هو زيد ابن بكر، وفرد ثالث هو زيد ابن أحمد، وهكذا. فقولنا زيدان أي فردان من المسمى بزيد. والنتيجة المثنى دل على معنيين أم دل على فردين؟ دل على فردين من معنى واحد. غاية الأمر المعنى الواحد ما هو؟ تأويلي، وهو المسمى بزيد. هذا المعنى الواحد والطبيعة الواحدة لها فردان، لذلك قلنا جاء الزيدان. ونفس الكلام نعم يكون، قلنا بالتأويل يعني يكون في عناية المجاز. ونفس الكلام في الجمع، جاء الزيدون، يعني شنو جاء الزيدون؟ يعني جاء المسمون بزيد، يعني جاء زيد وزيد وزيد، جاء فرد مسمى بزيد، وفرد مسمى بزيد، وفرد مسمى بزيد، فكلها أفراد للمسمى بزيد. إذن هذا الإشكال ليس واردا علينا. ويبقى التثنية والجمع تدل على تعدد في الأفراد لمعنى واحد، وليس تعدد في المعاني. قال:
والتثنية والجمع هذا شروع في الجواب عن دعوى صاحب المعالم أن الاستعمال في التثنية والجمع حقيقي دون الاستعمال في الفرق. والتثنية والجمع وإن كانا بمنزلة التكرار في اللفظ، عينان يعني عين وعين، أعين عين وعين وعين، هذا هو صحيح، إلا أن الظاهر خلي خط دور نرجع له، إلا أن الظاهر أن اللفظ فيهما يعني في من في التثنية والجمع كأنه كرر. وماذا أريد منه؟ وأريد من كل لفظ فرد من أفراد معناه. فقولنا عين وعين، العين الأولى أريد منها فرد من الجارية، والعين الثانية أريد منها فرد آخر من نفس المعنى وهو الجارية، ففردان من المعنى الواحد، لا أنه أريد منه يعني من كل لفظ معنى من معانيه. يعني شنو معنى من معاني؟ يعني عين وعين، مو معناها أن العين الأولى أريد منها معنى والعين الثانية أريد منها معنى آخر، لأنه أريد من كل لفظ معنى من معاني اللفظ فيلزم من ذلك تعدد المعنى. لا، هو المقصود هو تعدد الفرد من معنى واحد وليس تعدد المعنى. قال فإذا قيل مثلا جئني بعينين، أريد فردان من عين واحدة، مثلا العين الجارية، فردان من العين الجارية. طبعا الجارية شلون تتناسب ويجيني بعينين؟ اكو واحد يقدر يجيب عينين جاريتين؟ قول الباقي يوجد لي مثلا، يوجد لي مثلا جيد لي عينين، نعم، لكن هو حسب المثال قاعد جئني بعينين، أريد فردان من العين الجارية، يعني عين جارية وعين جارية، فردان، لا معنيان، لا العين الجارية والعين الباقية. وحينئذ حال التثنية والجمع سيكون حال المفرد. فإذا قلنا في المفرد مجاز فهنا لابد أن يكون مجاز، إذا قلنا في المفرد حقيقة لابد أن نقول هنا حقيقة، فلا معنى للتفرقة التي ذكرها صاحب المعالم. والتثنية والجمع هذا جواب لإشكال مقدر. كيف تقولون بأن التثنية تدل على فردين من معنى واحد بينما التثنية في الأعلام الشخصية تدل على معنيين وليس على فردين من معنى واحد؟ الجواب: والتثنية والجمع في الأعلام الشخصية إنما هو بتأويل المفرد اللي هو زيد إلى المسمى بها، مسمى بالأعلام، يعني المسمى بزيد. نأتي إلى المفرد نقول المسمى بزيد، زين، وهذا عنوان المسمى، عنوان كلي، فرده الأول هو زيد بن أرقم وفرده الثاني هو زيد ابن خالد مثلا، ففردان لمعنى كلي واحد وليس شنو معنيين، وإنما نفس ما قلنا فردان لمعنى واحد. هذا الجواب الأول. الجواب الثاني: لو تنازلنا عن نظرية المشهور القائلة
بأن التثنية والجمع ماذا؟ يشترط فيها اتحاد المفردات لفظا ومعنى. هاي اللي قلناها بالبداية. لو لم نقل بذلك وإنما قلنا يكفي في التثنية الاشتراك اللفظي وإن كان المعنى مختلفا ومتعددا، فقولنا عينان يدل على ماذا؟ عين وعين، وعين وعين، العين الأولى والعين الثانية ماذا نشترط فيهما؟ الاشتراك في اللفظ فقط. أما المعنى فيمكن أن يكون الأول هو الجارية والثاني هو الباقي. لا نشترط الاتحاد في المعنى وإنما يكفينا الاتحاد في اللفظ. إن قلنا بذلك أيضا كلام صاحب المعالم لا يكون صحيحا. لماذا؟ وذلك لأنه سيكون استعمال المثنى في فردين أو في معنيين جارية وباقية لا يكون من باب استعمال اللفظ في أكثر من معنى، وإنما هو استعمال لللفظ في معنى واحد. حتى لو قلنا حينما قال جئني بعينين، وشنو قصد جئني بعينين؟ قصد وحدة جارية وواحدة شنو؟ باقية. هذا ليس من استعمال اللفظ في أكثر من معنى، في أكثر من معنى، بل هو استعمال اللفظ في معنى واحد. لماذا؟ توضيح ذلك لأن التثنية تدل على التعدد، على الفردين، على الشيئين. التثنية تدل على شيئين. كيف تدل على شيئين؟ حتى إما بعلامة التثنية وهي الألف والنون، وإما بمادة المثنى، وإما بهيئة المثنى. الظاهر أن المصنف يميل إلى الهيئة، والأمر سهل سواء قلنا العلامة أو المادة أو الهيئة ما يهم. المهم أن المثنى موضوع لغة للدلالة على شيئين، هذا هو المثنى. والجمع موضوع لغة علما للدلالة على أشياء ثلاثة فصاعدا. فما هو المعنى الذي وضع له المثنى أو الذي يدل عليه المثنى؟ المعنى الموضوع له في المثنى هو الدلالة على شيئين. فإذا استعملناه في معنى واحد وشيء واحد، هذا استعمال للمثنى في معنى أو لا؟ لا. أما إذا استعملناه في شيئين فهذا استعمال للمثنى في معناه الواحد، اللي هو شنو معنى المثنى الواحد؟ المعنى الوحيد للمثنى هو الدلالة على شيئين. فإذا دلت كلمة عينان على عين جارية وعين باكية هي دلت على شيئين، وإذا دلت على شيئين هذا يعني أن الكلمة دلت على معناها الذي وضعت له، وهو الدلالة على شيئين. ملاحظة هواي لطيفة ودقيقة. واضحة صارت أو ما واضحة؟ أوضحها بطريقة أخرى.
حينما نقول جاء رجلان، يعني شنو جاء رجلان؟ يعني جاء شيئان. كلمة رجلان معناها الذي وضعت له هو الشيئان، معناها الوحيد. يعني كلمة رجلان أي المثنى لم يوضع للدلالة على معنى ووضع بوضع آخر للدلالة على معنى آخر ومعنى ثالث ورابع، لا، هو وضع بوضع واحد لمعنى واحد، لكن معناه الواحد ما هو شيئان. ولذلك ماذا يتبادر إلى ذهنك جاء رجلان؟ يعني شنو؟ يعني جاء شيئان. فالمعنى الذي وضع له المثنى هو الشيئان، فإذا استعمل في شيئين فاستعمال لللفظ في معناه الذي وضع له، وليس استعمالا لللفظ في أكثر من معنى، بل استعمل اللفظ في معناه لكن معناه يدل على شيء، فيكون خارج عن محل كلامنا تخصصا. محل كلامنا هو استعمال اللفظ في معنيين. مثلا لفظ واحد اللي هو شنو؟ كلمة عين استعملها في الجارية وفي الباقية، هذا استعمال لللفظ في معنيين، لأنها إما موضوع للجارية أو موضوع للباقي، لم توضع لهما معا في وقت واحد على نحو الانضمام. أما حينما أقول عينان، كلمة عينان على أي شيء تدل؟ على شيئين. لأن هذان الشيئان ماذا؟ قد يكونان فردين من عين جارية، وقد يكونان فردان من عين باقية، وقد يكون أحدهما فرد من جارية وواحد من المهم هو الدلالة على شيئين، فهذا استعمال لللفظ في معنى وليس استعمال اللفظ في أكثر من معنى. ونفس الكلام في الجمع. الجمع إن وضع هيئة الجمع للدلالة على 3 أشياء، فإذا استعملنا كلمة الجمع في 3 أشياء هذا شنو؟ هذا استعمال اللفظ في معناه وليس استعمال لللفظ في 3 معان. لا، استعمال لللفظ في معناه غاية الأمر معناه هو 3 أشياء، معناه الذي وضع له هو 3 أشياء، فهذا تعدد في داخل المعنى الواحد وليس تعدد في المعاني. فحال الجمع حال المفرد استعمال لللفظ في معناه، فإما أن نقول هو حقيقي في كليهما، وإما أن نقول هو مجازي في كليهما. لا متنازل قلنا يكفي فيه الاتحاد اللفظي دون المعنوي، فماكو طبيعة واحدة. قال الرد الثاني: مع أنه لو قيل بعدم التأويل، وين التأويل اللي ذكرنا؟ في الأعلام الشخصية محتاج إلى التأويل. لماذا احتجنا إلى التأويل في الأعلام الشخصية؟ لأننا اشترطنا الاتحاد في اللفظ والمعنى فنحتاج إلى التأويل. الآن نريد شو نقول؟ لا نشترط الاتحاد في المعنى، وإذا لم نشترط الاتحاد في المعنى فلا نحتاج إلى التأويل. أنه لو قيل بعدم التأويل وكانت التثنية والجمع في الأعلام الشخصية حقيقية وليست تأويلية، وقلنا بكفاية الاتحاد في اللفظ ولا نشترط الاتحاد في المعنى، وكفاية الاتحاد في اللفظ في استعمالهما، استعمال المثنى والجمع حقيقة، يعني يكفينا للاستعمال الحقيقي. هاي حقيقتين صفة للاستعمال. الاستعمال الحقيقي للمثنى والجمع يكفي فيه الاتحاد اللفظي دون الاتحاد المعنوي، بحيث
هاي بحيث بيان لكفاية الاتحاد اللفظي دون المعنوي، بحيث جاز إرادة عين جارية وعين باكية من تثنية العين. حينما نقول عينان نقول عينان وشنو نقصد؟ جارية وباكية. وهذا يعتبر استعمال حقيقي حقيقة، إرادة حقيقية. لماذا؟ يكفينا الاتحاد اللفظي، العين الجارية هي عين والعين الباكية هي عين، فإذا اتحدتا لفظا كفى ذلك في كون الاستعمال حقيقيا. لو قيل بذلك أكل بيان للشرط، لو شرطها قيل، لو قيل بعدم التأويل بحيث كذا وكذا، لو قيل بذلك لما كان هذا من باب استعمال الله في الأكثر، يعني في أكثر من معنى، بل هو استعمال الله في معنى كما بينا قبل قليل. توضيح ذلك يقول لأن هذا تعليل من تعليل لقوله لما كان هذا من باب استعمال الله في أكثر من معنى. لماذا؟ يقول لأن هيئتهما هيئة مثنى أو طبعا قلنا في خلاف بالمسألة، بهم يقول الدال على التعدد هو الألف والنون أو الواو والنون، يعني علامة التثنية وعلامة آدم. وقيل بالمادة، لكن ظاهر المصنف أنه يعتمد على الهيئة، لأن هيئتهما إنما تدل على إرادة المتعدد مما يراد من مفردهما. يعني شلون؟ المثنى يدل على ماذا؟ يدل على شيئين. زين أي شيء؟ المرادان من المفرد. هسه المرادان من المفرد شنو؟ جارية باكية عين ذهب ما يهم، المهم شيئان مرادان من المفردين، حتى يتحدان معنا أو لا يتحدان معا ما يهم، المهم إرادة شيئين. فالمثنى وضع للدلالة على شيئين، فإذا استعمل في شيئين فهو استعمال حقيقي في المعنى الذي وضع له، وليس استعمالا في أكثر من معنى. ونفس الكلام في الجمع طبعا نفس الطريقة. فيكون استعمالهما استعمال التثنية والجمع وإرادة المتعدد من معانيه، معاني من معاني المفرد، كما لو قال عينان وأراد الجارية والباقية. هذا استعمال في أكثر من معنى أو استعمال في معنى واحد؟ استعمال في معنى واحد. يقول فيكون استعمالهما وإرادة المتعدد من معاني المفرد يكون ماذا؟ يكون استعمالهما. يعني هذا شنو؟ خبر يكون استعمالهما وإرادة المتعدد من معانيه يكون ماذا؟ يكون استعمالهما في معنى واحد. هذا الاستعمال يكون استعمالا في معنى واحد، لأن المثنى استعملناه في الشيئين والجمع استعملناه في ثلاثة أشياء، وهذا هو معناه الذي وضع له، فاستعمال في المعنى الواحد. يقول تماما كما إذا استعمل يوم استعمل التثنية والجمع وأريد المتعدد من معنى واحد. يعني شنو المتعدد؟ المتعدد يعني الفرد المتعدد، كما ذكرنا في الجواب الأول، كما أن استعمال المثنى والجمع وإرادة فردين من معنى واحد وهو الجارية، أو ثلاثة أفراد من الجارية، هذا استعمال لللفظ في معنى واحد. هكذا استعمال المثنى وإرادة الجارية والباقية،
أو إرادة الجارية والباقية وعين الذهب. كما أن التعدد في الفرد لا يعني التعدد في المعنى، بل يبقى المعنى واحد. هكذا هنا استعمال اللفظ، لفظ المثنى في الجارية والباقية أيضا هو استعمال في معنى واحد. لذلك يقول استعمالهما في معنى واحد. كما إذا استعمل يعني التسمية والجمع وأريد المتعدد، يعني شنو المتعدد؟ يعني الفرد المتعدد من معنى واحد، كما لو أريد فردان من الجارية أو 3 أفراد من الجارية. وأريد المتعدد من معنى، يعني فردان من جارية مثلا من معنى واحد، منهما يعني من التسمية والجمع. طبعا الأصح يقولون والأدق نقول منها. منها يعني من معاني المفرد. المفرد إلى عدة معاني. كلمة عين المفردة موضوعة لكم معنى؟ جارية وباقية وغير ذلك. فلو أريد فردان من معنى من معاني المفرد اللي هو مثلا الجارية، الجارية معنى من معاني المفرد المتعددة. فلو أريد فردان من معاني المفرد، لو أريد فردان من معنى واحد من معاني المفرد، هذا يلزم التعدد في المعنى أو لا يلزم؟ لا يلزم. هكذا إرادة معنيين جارية وباقية هو استعمال لللفظ في معنى واحد وليس في معنيين. لذلك يقول كما إذا استعمل وأريد الفرد المتعدد من معنى واحد، منها يعني من معاني المفرد، كما لا يخفى. نعم. إلا أن الظاهر الشيخ إيه ما رجعنا له. زين ذكرتنا عنه. الظاهر هذا في الرد الأول المفروض أذكر قبل أن ننتقل إلى الرد الثاني. الظاهر كلمة الظاهر اللي ذكرناها في الرد الأول أن الظاهر إرادة فردين من معنى واحد وليس إرادة شنو؟ معنيين وطبيعتين. إما أن تفسر بالتبادر، أي أن المتبادر إلى الذهن هو هذا. حينما نسمع كلمة المثنى رجلان يتبادر إلى ذهننا فردان من معنى واحد، ولا يتبادر إلى ذهننا شنو؟ معنيان. أو نقول لا مو تبادر، أو نقول أن المراد من كلمة الظاهر هو الأصل. الأصل في استعمال المثنى هو الدلالة على فردين من معنى واحد. أما استعمال المثنى وإرادة معنيين كما في الأعلام الشخصية فهذا مخالف للأصل وليس مقتضى الأصل. هذا تفسير كلمة الظاهر. هذا هو الرد الثاني. زين. بعد أن تكلمنا عن الرد الثاني وقلنا استعمال المثنى والجمع إنما هو استعمال في معنى واحد، يأتي سؤال: إذا متى يمكن استعمال المثنى في أكثر من معنى؟ أنتم تقولون استعمال المثنى في الجارية والباقية هذا استعمال في أكثر من معنى لو في معنى واحد؟ في معنى واحد. إذن متى يستعمل المثنى في أكثر من معنى؟ الجواب: إذا استعمل وأريد به اثنين. هو معناه الدلالة على شيئين، لكن إذا أطلقناه وأردنا منه شيئين وشيئين يعني كم واحد؟ 4. حينئذ يكون استعمال اللفظ في أكثر من معنى. زين. فمثلا إذا قلت رأيت عينين وقصدت عينا واحدة جارية
وعينا واحدة باكية. هذا استعمال لللفظ في معنى واحد. أما إذا قلت رأيت عينين وقصدت عينين جاريتين وعينين باكيتين، هذا ايش راح يصير؟ هذا استعمال اللفظ في أكثر من معنى. وهكذا نفس الكلام في الجمع. إذا قلت رأيت أعين، وشنو قصدت؟ عين واحدة جارية وعين واحدة باكية وعين واحدة جاسوس. هذا استعمال لللفظ في معناه، هذا مو شيء جديد، لأن الجمع يدل على ثلاثة أشياء. زين، متى يكون استعمال اللفظ في معنى؟ إذا قلت رأيت أعين وقصدت ماذا؟ ثلاثة وثلاثة، يعني عينين جاريتين وعينين باكيتين وجاسوسين. هنا ايش راح يصير؟ استعمال اللفظ في معنى. لذلك يقول نعم لو أريد مثلا من عينين، ماذا أريد؟ فردان من الجارية وفردان من الباكية، كان من استعمال العينين في المعنيين. كان استعماله لللفظ في معنيين أو أكثر. أما استعمال عينين وإرادة عين جارية وعين باكية فهذا معنى واحد وليس استعمال في معنيين. زين، هذا تمام الكلام عن الجواب الثاني. الجواب الثالث نكمل الوقت، تعبنا، هنأجل الدرس القادم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. الله يسلمك.